السلام عليكم. ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو على خير. نقدت لكم اليوم هاد جوج وصفات باش تكون وجبه متكامله، سلطه متنوعه وكباب ديال الدجاج. خصنا كيلو ديال صدر الدجاج مطحون، شويه البصله، فلفله حمراء وشويه ديال المعدنوس. نطحنوهم ونصفيوهم من الماء، نخليو الماء على جنب، نضيفو المعدنوس والبصله مطحونه والفلفله. العيدان ديال الشوا رقدتهم في الماء والخل من قبل، 2 معالق دقيق شابلوغ ولا حتى النخاله، ملح، كمون، القامه ديال الدجاج، البزار، بابريكا، قشور د الحامض، الثومه والزعتر. حركوا مزيان حتى تجانس العناصر، الكفته مع القامه مع ديك الفليفله مع البصله. وهنا غنغطيها بالسلوفان ونخليها من ساعه حتى ل3 سوايع. بطاطا كبيره ولا 2 صغار نقطعهم مربعات صغيره بحال هكا، نديروها في ماء مغلي مع شويه الملح، 150 غرام ديال الرز مغسول وردهم يتسلقوا، 200 غرام ديال العدس منقي ومغسول نسلقوه في ماء مغلي مليح، حبه خيزو او جزر محكوكه، شويه د المعدنوس وشويه الكرافس مقرطين. غنزيد عليهم عصير حامضه و2 معالق كبار ديال زيت العود، شويه قبصه ديال الملح وقبصه ديال الابزار، ونحركوا داكشي حتى يطلق في بعضياته. نزيدو عليهم الرز والبطاطا اللي سلقنا والعديسه حتى هي، ونحركو غير بشويه باش ما نعجنوش الخليط ديالنا. ناخدو 3 الحبات الثوم، فلفله حاره وشويه لاصيبولات. الثوم ما كما شفتو هكا بركو عليها شويه بغجوها، ما تضحكوش على بغجوها يعني هرسوها. وفي مقله زيد 2 معالق كبار ديال زيت العود وردو داكشي يطبخ غير واحد شويه. وهنا راه نسيت، زيدوا 2 معالق كبار ديال الماء وداكشي كيطبخ. ولا صوص كتجي بهذا الشكل هذا، كنضيفوها من فوق الخليط ونحركو. هنا نجيب الكفته ديالي من بعد ما كتكون طلقات في بعضياتها، العناصر كامله طلقات اللي قاموا داكشي. هادو العويدات انا خديتهم رقاق، دونك درت 2 في كل قطيب. رشوا يديكم بشويه ديال الدقيق ولا بلا شابلور ولا بالنخاله اللي بغيتو، المهم هكاك باش كتقدر تجمع لكم هذيك الكفته، حيت كتكون مرخيه بزاف. الا درتو الماء غتزيد طرخه وما غتجمعش لكم على القضبان. غنستمر انا بهذه الطريقه حتى نكمل القضبان ديالي كاملين. تقدروا دهنوهم بالزيت البلديه اولا الزيت العادي قبل ما تدخلوهم الفران. انا فضلت نخليهم هكاك يطيبوا في الفران من 10 حتى ل 15 دقيقه. وفي هذا الوقت هذا غناخذوا داك الماء ديال الفلفله والماء ديال البصله، نزيدوا عليه عصير حامضه، نزيدوا عليه عشق كبيره ديال الهريسه، عشق صغيره ديال طماطم مركزه ولا سيبولات، واختياريه لا سيبولات، تقدروا ديروا لا سيبولات، تقدروا ديروا شويه ديال المعدنوس. وندهنوا القطيبات من جويه بجوج وردوهم الفران حتى يتحمروا مزيان وياخذوا اللون. وهنا النتيجه النهائيه. كنقدم هذوك القطيبات مع خبز العيش ولا صوص لكم الاختيار، اندلسي، باربيكيو، اللي بغيتو. هي احسن صوص في هاد الكباب هذا هي صوص ديال الطحينه. مره اخرى ان شاء الله نديرها لكم بالصحه والراحه. كنتمنى تجربوا هاد الوصفه، وجبه كامله ديريها للغدا ديريها للعشاء وبالصحه والراحه. ان شاء الله تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنسونيش من لايك والاشتراك ودعموا القناه. السلام عليكم، خليت لكم الراحه.